وسهلا بكم، معاكم الشيف بشير من مطبخ منتجع ريتاج سلوى. راح يكون عندنا اليوم زريقة تونسية، هي عبارة عن حلويات رمضانية. أول شيء بنحط الحليب والسكر بيغلوا مع بعض، بزود عليهم النشا والأصفر البيض، بيصير معانا خليط كيف ما تشوفوا. بعدين ورق البوريك بنحشيه باللوز والكريمة اللي جهزناها لكم. كيف ما تشوفوا خلصنا الأصابع بالكريمة، بعدين نقلوهم. أخذنا ال pistachio وال almond ومع مية الزهر والسكر ناشف خلطناهم، صار معانا كيف ما تشوفوا. حطيت الكريمة، وبين الكريمة والكريمة أخذت اللوز اللي وريتكم إياه اللي مع السكر، خليت في مزيج بين الكريمة واللوز، شوية تزيين من عندي، وبالهنا والشفا.